ما شاء الله. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. ما شاء الله فيصل ما شاء الله اللهم صل कुरान शान कुरान नारे तकबीर माशाअल्लाह माशाअल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو ما شاء الله سبحان الله الحمد لله ما شاء الله إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم
آسف آسف فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. سبحان الله ما شاء الله. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. محمد إدریس آصف صاحب نعرہ تکبیر. إن هذه
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. سبحان الله سبحان الله. وما تشاءون إلا أن إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء سبحان الله. يدخل من يشاء في رحمته. الله ما شاء الله. سبحان الله. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. بسم الله